اذا بدك تنجح، اول شيء ثق بالله، وبعدين ثق بنفسك. ثق بنفسك ايش قد ما تقدر. اذا وثقت بنفسك راح تنجح، راح تحقق كل احلامك. ولا تدحق على فلان وعلان، وش سوى هذا فلان وما سوى. ما دخلك بحدا، خليك بنفسك وركز بنفسك، وراح كل شيء تنفتح الابواب قدامك. بس لا تصير مثل النسوان، قال وقلت وقلتي وقال وعلم ما ادري شنو صار. ما تنجح، راح تظل فاشل وراح تفشل بحياتك. بس ركز على مستقبلك وحياتك، راح تنجح غصبا عن الطبيعة اذا شئت ولا ابيت. ولا تصدق هذول اللي يجونك يعارضونك ويجون بوجهك، هذول يمنعونك من تحقيق احلامك. صعب يمنعونك، لانك انت واثق برب العالمين وواثق بنفسك وكل شيء تمام. ونقطة، تحياتي البلدي منبج الحبيب، منبج الغالية، دولة منبج، منبج واقطع. والسلام عليكم. وطفي لأقول لك.